يا من رأى حسنها في صحوة الزمن، لو أظهرت ما خفى بالسر والعلن. يا من رأى حسنها يختال في غبش من الزمان، وكل الكون في كفن، ما أبعد الكون عن مثل لضحكتها إذ أرسلتها، وموج الكل في فتن. يا من رأى حسنها في عز فتنتها، إن لم تزرها فما طوفت في مدن. هي الربيع ولا دنيا بلا نظر، هي الربيع ولا دنيا بلا حسن. هي السعادة والدنيا ونحن بها، وإن لنا غيرها ما نحن. من نكن أطفال شاطئها لا نرتضي بدلا عن حامل الياس والشمعات كالسفن. يا من رأى حسن بغداد وغازلها، يا ليته في ثنايا الحب يحملني، أطوف فيها سعيدا والها دنفا، أشنف الأذن بالألحان من شدني، ويزدهي شاطئ للنهر في دعة يسائل النخل عما مر من محني. تواترت واصطفت من قد يقلبها لكي تثير كثير النوح والشجن. أثارها ما رأت إنا يوحدنا صوت المآذن إذ يعلو على الددن. وقد رأت أننا لو مارج عصف يرمي أذاه وما يرجوه من عفن، لما توانى جميع الناس عن هرع وأقبلوا مثل صب العارض الهجن. وأبطلوا ما بدا كالبون بينهم، وأرخصوا للفداء بالروح والبدن. ها هم بنو بجدتي يهتز عارضهم إذا رأوا غاصبا يحتك بالوطن. اتجمعوا عصبة شدت مآزرها تحمي ذراه وما أعطاه من منن. وقد أقاموا لدين الله شرعته حتى تعالى عظيما شامخ القنن. وما ارتضوا في الذرى بالعز مسكنهم وجارهم في هوان العيش والسكن. ووطنوا نفسهم إتيان مكرمة، وأبعدوا ثوبهم عن وصمة الدرن. وما استراحوا سوى في حب خالقهم، وأحكموا رأيهم في طاعة السنن. ويهجروا مغمدا لا يركبوا هجنا، بل يحملوا مصلة إن جد لم يهن. ليبعدوا من أتى بالشر مهلكة يعدو عليها بسور سامق حصن. ويرجعوا ماضيا قد فات من زمن، ليرشدوا طائرا قد تاه عن عدن. ليرشدوا طائرا قد تاه عن عدن.